السلام عليكم خوتي وخواتاتي والاحباب ديالي، مرحبا بكم معايا اليوم في قناتي. نتمنى هذا الفيديو ديال اليوم ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم. كما كتشوفوا معايا ان شاء الله غادي نخدم هاد الجلابه هادي، انا اصلا بادياها وغادي نوريكم كيفاش غادي نخدم تلاقيه ديال واحد. يعني غنخدموا معكم اليوم ان شاء الله تلاقه ديال واحد، من بعد ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش خدمت الجلابه من القدام كيفاش خدمتها. كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ما تنساوش ديروا j'aime ويلا نبداو معاكم. بسم الله على بركة الله. انا هاد الجلابه كما قلت لكم انا راه بادياها وبغيت تشاركوا معايا هذا الفيديو هذا. ها نتوما بسم الله غنبدا معاكم. التلاقيه ديال واحد راه كتكون ساهله، وما بغيتش ندير انا التلاقيه ديال جوج لان غتشد ليا الوقت وانا ما مسالياش. بالنسبة اللي كيكون مسالي التلاقيه ديال واحد راها كدي ليه يومين، يعني كي الصباح كيفيق الصباح يرد الفطور ديالو يدير غداة ويبرك يخدم حتى العشية ويدير كاسكروط ويدير العشاء ومازال يعاود يرجع يخدم. يعني راه يومين راه كافيه. انا بالنسبة ليا خدامه يعني ما كافينيش الوقت، يعني يلاه كنجي وكندير كاسكروط وكنديروا العشاء ان شاء الله، وعاده كنجلس واحد، قولي ما كنجلسش بزاف، قولوا كنجلس واحد ربع ساعة كاع بحال هكا ولا نص ساعة، يعني ربع ساعة ونص ساعة راها ما كافياش بالنسبة لي انا، راه ما كافياش. وفي الليل يعني كنخدم بالليل ما كنخدمش بالنهار، لان بالنهار ما كنكونش يعني ما كنكون خدامه. هانتوما كما كتشوفوا معايا، نتمنى ان هذا الفيديو يكون واضح لكم. هانتوما انا غنخدم من هنا باش تشوفوا معايا. هانتوما غندخل من هنا الخيط، هانتوما بحال هكا، وكنجر لهاد الشيء بحال هكا. شو كنديروا الخيط عاوتاني في العين هنا بحال هكا على هاد الشكل، وكنجر هنا. راه سالا ليا الخيط لانني كنت باديه به، سالا ليا الخيط. وكما كيسالي الخيط كنديروه على هاد الشكل هذا، كندخلوه في هاد الحاشية هادي وكنخرجوه. ان شاء الله غنركبوا الخيط معاكم ونعاودوا نرجعوا معاكم. انا هنا ركبت الخيط كما شفتوا معايا، ودابا غادي غنبدا معاكم عاوتاني. هانتوما من هنا بحال هكا، هاي على هاد الشكل هذا، ندخلوها في العين. نبدا معاكم عاوتاني بسم الله بحال هكا باش كلشي يشوف الخدمة كيفاش كتخدم. نتمنى ان الفيديو يكون واضح، يعني كنكون حاضره راسي ما كنشوفش شنو شنو كنخدم بحال هكا. هانتوما. وبالنسبة للخيط انا راه دايرة على 3، يعني الحرير دايرة على 3. هانتوما كما كتشوفوا معايا الحرير راني بارمه على 3. وبالنسبة للبرا راه دايرة رقم 6 او ديروا رقم 5. هانتوما بحال هكا. ما بغيتش نطول عليكم الفيديو. هانتوما كما كتشوفوا معايا بحال هكا. ان شاء الله كما قلت لكم غادي نخدم معاكم القدام ديال الجلابه، غنوريكم كيفاش القدام ديال الجلابه. تنسالي ان شاء الله الكمام، نسالي الكمام والكتاف، نلاقي الجلابه كاملة ان شاء الله. غنوريكم الدرس اللي غندير في الكمام، وغنوريكم الدرس اللي غندير في القب، يعني نفس الدرس اللي غندير في الكم هو اللي غنديرو في القب. ومن بعد نوريكم في الطرف ديال الثوب كيفاش غادي نخدموا هاد الجلابه هادي كيفاش خدمتها، لانه ما كانش عندي الوقت باش نوريكم كيفاش خدمت الجلابه باش نشدو نخدم، حيت خاصني نخدمها ونحيد عليا لاني طولت فيها بزاف، ما درتش معكم فيديو، وقلت ندير معكم فيديو على الاقل غير على التلاقيه. ها نتوما كما كتشوفوا معايا التلاقيه ديالنا، التلاقيه اللي هي ساهله في ساعة كتطلع. كما قلت لكم اللي كاين في الدار سعداتو، يعني راه يخدمها في يومين، واللي ما كاينش في الدار وعنده يعني ما كيجي حتى العشية، راه عنده داك ربع ساعة او نص ساعة راه ما كافياش. والليل شوية صعيب في الخدمة، هانتوما الليل شوية صعيب في الخدمة. انا كنخدمها دابا بالليل، يعني ما كنخدمش بالنهار، النهار ما كنكون في الخدمة ديالي. وكنتمنى لكم فرجه ممتعة ان شاء الله، ونتلاقى معكم ان شاء الله في فيديو اخر. مع السلامة، الى اللقاء.